السلام عليكم شباب، كيفكن؟ شو الاخبار؟ رجعنا لكم فيديو جديد. شباب اليوم الفيديو غير. اليوم عنا كيف تربح 340 ليرة من الإحالة. يعني هاي الخاصية نزلت جديد حاليا. فينك تربح. ثواني بس، سجل دخول بحسابي. هذا حسابي مثل ما شفتوا. هلا انا عم سجل دخول. شوفوا شباب، هاي الفاصوليا اللي عندي هي عن طريق دعوة الأصدقاء. فينك كل ما دعيت أصدقاء أكتر كل ما ربحت أكتر. يعني هلأ أنا عندي 8000 فاصولية. شقد بسووا؟ ليرة فاصلة واحد وتلاتين قرش تركي. وهون عندك هدول كل يوم بيعطيك مهام بتعملهم، كمان بتشاهد البث لمدة 3 دقايق بيعطيك 82 قرش، هي يومي. وتتابع 3 أشخاص كمان بيعطيك 83 قرش. شباب عنا هون إذا بدك تستفيد أكتر، عنا هون كود الدعوة. كل ما عليك إنك تنسخ هذا الرابط وتشاركه مع أصدقائك على الفيسبوك، على التويتر، على يعني وين من كان. الشخص اللي بينزل عن طريق دعوتك بتربح عليه 17.29 قرش تركي. يعني شوف هون شو كتب لك: احصل علي بدعوة مستخدم جديد للتنزيل بيجو لايف، استيراد المكافئ. كلما دعوت من المزيد من المستخدمين جديدا يمكنك الحصول على ما يصل إلى 344 ليرة تركي. شباب أنا راح أعيف لكم كود دعوتي بصندوق الوصف، بتمنى تنزلوا وتحملوه وتستفيدوا. وإذا بتنزلوا عن طريق إحالتي بيعطيكم البرنامج، يعني كود دعوتي 2000 نقطة كأنت مستخدم جديد. فكود الدعوة بتلاقوه بالوصف، بصندوق الوصف تحت، وراح أعرف لكم إياه بأول تعليق. السلام عليكم ورحمة الله.